منذ فترة وأنا أحاول أن أنشئ فيديو عن الفلسفة الرواقية لأنها ببساطة تستحق ذلك، فهناك من يسميها فلسفة الحياة. اليوم قررت أن أشارك معكم ما أعرفه عن هذا المذهب الفلسفي الراقي جدا. تم تصميم الفلسفة الرواقية لمساعدة الناس على عيش حياتهم بأفضل طريقة ممكنة، فهي تساهم في زيادة المشاعر الإيجابية إلى أقصى حد ممكن، وفي نفس الوقت تحارب وتقلل المشاعر السلبية. في أي لحظة وفي أي موقف وفي أي مرحلة من مراحل الحياة تقدم الفلسفة الرواقية إطاراً للعيش بشكل جيد، لأنها تذكر الناس بما هو حقاً مهم، وتقدم استراتيجيات عملية للحصول على المزيد مما هو ذو قيمة. أنشئت الفلسفة الرواقية عمداً لتكون مفهومة وقابلة للتنفيذ ومفيدة، فهي لا تتطلب منك تعلم معجم فلسفي جديد أو التأمل لساعات يومياً. عوضاً عن ذلك فهي تقدم طريقة فورية ومفيدة لينعم الإنسان بالهدوء ويحسن نقاط قوته. إذا كنت تهتم بمعرفة المزيد عن الفلسفة الرواقية أو ترغب في استكشاف إجابات لبعض الأسئلة المهمة في الحياة، فأنصحك صديقي العزيز بمتابعة الفيديو حتى النهاية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. ظهرت الفلسفة الرواقية في اليونان القديمة وروما في أوائل القرن الثالث قبل الميلاد. أول شيء يجب الانتباه له هو طريقة تفكير الناس في ذلك الوقت. كان هدفهم هو ألا يعيشوا حياة مؤسفة، ولذلك كان عليهم تنظيم أفكارهم وقراراتهم وسلوكياتهم ليزيدوا فرصة الرضا عن حياتهم. لكنهم لم يفترضوا بشكل تلقائي أن السعادة يمكن تحقيقها من خلال الحصول على المال أو المكانة أو الأشياء الجميلة. كانت الرواقية من أشهر المدارس الفكرية خلال تلك الفترة، وذلك لسبب وجيه. فالرواقيين قدموا أو اقترحوا بعض الإجابات التي تعتبر مقنعة لما يعرف بالقلق والتوتر والخوف إلى غير ذلك من المسائل المثيرة للقلق، مثل السؤال: ماذا أريد من الحياة؟ وبهذا فقد قدموا نظام تشغيل، إذا صح التعبير، للتعامل مع تجارب الحالة الإنسانية. ويمكننا أن نلخص إجابتهم على كل هذه القضايا كالتالي: أريد السعادة الدائمة وهدوء البال، والتي تأتي من كوني شخصا فاضلا. على سبيل المثال، يمكن لأي شخص أن يكون فاضلا، وذلك من خلال إعطاء قيمة أكبر للأفعال أكثر من الأقوال. من خلال هذا المقترح فالسلوك الإيجابي بطبيعة الحال لن يؤدي إلا إلى تجربة حياة أكثر إيجابية، والعكس صحيح. لحد الآن صديقي العزيز تعلمنا أن الرواقية هي مدرسة فلسفية قديمة تعلمك كيف تعيش حياة فاضلة لتحقيق أقصى قدر من السعادة وتقليل المشاعر السلبية. لقد جرب قيمتها واختبرها العديد من الشخصيات المشهورة على مدى التاريخ، مثل جورج واشنطن، توماس جيفرسون، أريانا هافينغتون وغيرهم الكثير. ورغم أنها ظهرت منذ زمن طويل، إلا أن استراتيجياتها لا تزال ذات أهمية كما كانت من قبل. إذا نظرنا إلى تاريخ البشرية سنجد ماركوس أوريليوس الذي يعتبر واحدا من أكثر المؤثرين في هذا التاريخ. كان رئيسا للإمبراطورية الرومانية لمدة وصلت لعقدين من الزمن، ورغم أنه كان يتمتع بسلطة لا حدود لها ويمكنه أن يفعل ما يشاء، لكنه مارس الفلسفة الرواقية بحماس. دأب على كتابة يومياته كل ليلة، يحكي عن كفاحه من أجل العيش كإنسان منضبط وحكيم وفاضل. كان يكتبها لنفسه، وبعد وفاته تم جمعها ونشرها تحت عنوان تأملات. وبالمناسبة فهي تعتبر من أكثر النصوص الرواقية تأثيرا، لأنها تقدم نظرة مباشرة على أفكار الرواقي الذي يمارس الرواقية، وتبين كيفية مساعدة الاستراتيجيات الرواقية للأفراد في التعامل مع المواقف الصعبة. رجل آخر قدم الكثير للفلسفة الرواقية وهو لوسيوس أنيوس سينيكا. كان رجل دولة وكاتبا مسرحيا وكاتبا، الشيء الذي منحه كاريزما حقيقية وطريقة في التعامل مع الكلمات. كان يستعمل البساطة والتسلية في شروحاته، مما جعلها لا تنسى، وتعتبر كتاباته من بين أفضل الطرق للمبتدئين في تعاملهم مع الفلسفة. أفكار سينيكا تترك صدى لدى الجماهير الحديثة لاعتباراته العملية الغير معتادة لمواضيع مثل الصداقة، الإيثار
والاستخدام السليم للوقت. ولا يفوتني أن أذكر مؤسس هذه الفلسفة وهو زينون السيشيومي، زينون أوف سيتيون. لك أن تتخيل أن هذا الرجل كان غنيا، وبينما كان يبحر بسفينته المحملة بكل ما يملك، وفي لحظة فقد كل ثرواته بعد أن حلت به عاصفة، ورغم ذلك استطاع تحويل محنته من خلال الاستفادة من جميع الموارد الفلسفية التي كانت متاحة في مدينة آثينا، لينشئ بعدها فلسفته الخاصة سميت بالرواقية، لأنه كان يقدم محاضراته في رواق مزخرف في نفس المدينة آثينا. إبيكتيتوس هو مفكر آخر ساهم بشكل كبير في نشر الفلسفة الرواقية. قام بتحسين مكانته في الحياة بعد أن كان عبدا ليصبح أحد أكثر المفكرين الرواقيين تحليلا. ألف كتيبا اسمه إنكيرديون أو المختصر. محتوى هذا الكتيب يتضمن نصائح في كيفية تنفيذ وتطبيق الفلسفة الرواقية. تلميذ إبيكتيتوس أريانوس هو من جمع خطابات إبيكتيتوس في هذا الكتيب. كان لإبيكتيتوس موهبة مميزة في شرح كيف تعمل الاستراتيجيات الرواقية على تحسين نوعية حياة الإنسان. تغيرت الفلسفة الرواقية مع مرور الوقت، حيث غيرت اهتمامها من المنطق والفيزياء إلى كل ما هو نفسي أكثر، مثل الهدوء والرفاهية. لذلك سنذكر بعض أهم المبادئ التي يوصي بها الرواقيون لعيش حياة أفضل. ما يهم في هذه المبادئ هو أنها ليست مجرد أفكار مثيرة للاهتمام وبعد ذلك يتم نسيانها، بل يجب ممارستها كل يوم. يقول ماركوس أوريليوس: لا تضيع المزيد من الوقت في الجدال حول ما يجب أن يكون عليه الرجل الصالح، كن واحدا. الفلاسفة الرواقيون ليس لديهم سوى القليل من الصبر للتأمل النظري، بل يركزون أكثر على البراغماتية في العالم الحقيقي، لأنه في العالم الحقيقي يجب أن تتوصل إلى إجابة وتتخذ الإجراءات اللازمة. الرواقي الحقيقي لا يجلس على كرسي للتأمل، بل يخرج ليعيش الحياة الواقعية. ومن خلال هذا الاقتباس نلاحظ أن اهتمام الرواقي بالحياة الصالحة، ويرى أن الحياة الجيدة هي حياة العمل الأخلاقي. إذا كنت تريد أن تعيش بشكل جيد، عليك أن تكون شخصا عادلا من الناحية الأخلاقية. يقول إبيكتيتوس: إن المهمة الرئيسية في الحياة هي ببساطة تحديد الأمور وفصلها، حتى أتمكن من أن أقول لنفسي بوضوح ما هي الأشياء الخارجية التي لا تخضع لسيطرتي، وما هي الأشياء التي لها علاقة بالخيارات التي أتحكم فيها بالفعل، وهناك أبحث عن الخير والشر. يعرف الرواقيون بإيمانهم بأن الناس لا يملكون السيطرة على أكثر ما يحدث في الحياة، لذلك فالقلق بشأن الأشياء الخارجة عن سيطرتهم أمر لا فائدة منه، أو غير عقلاني بالنسبة لشخص يريد تحقيق الهدوء. لذلك يجب التمييز بين ما هو تحت سيطرتنا وما هو خارج السيطرة، حتى نتجنب إهدار الطاقة على أحداث سلبية لا يمكن السيطرة عليها. ينصح الرواقيون أنه من الأفضل صرف طاقتنا في التفكير في حلول إبداعية للمشكلات. يقول سينيكا: ليس لدى أي شخص القدرة على الحصول على كل ما يريده، ولكن في وسعه أن لا يرغب فيما لا يملكه، وأن يستخدم بسرور ما لديه بشكل جيد. بقدر ما هذه المقولة تبدو واضحة ومفهومة، إلا أنني سأعيد صياغتها لتصبح أكثر وضوحا. الرواقيون يحاولون بوعي أن لا يعانون بسبب ما يفتقرون إليه، وبدلا من ذلك فإنهم يوجهون وعيهم نحو الامتنان لما يملكونه. يقول سينيكا: أحكم عليك بأنك سيء الحظ لأنك لم تواجه صعوبة العيش، فأنت مررت بالحياة دون أي عقبات. لا أحد يستطيع أن يعرف ما أنت قادر عليه، ولا حتى أنت. الرواقيون لديهم وجهة نظر مختلفة تماما فيما يخص الحظ مقارنة بمعظم الناس، لأنهم يتوقعون وقوع حوادث مؤسفة ويستخدمونها كفرص لتحسين فضائلهم. هذا لا يعني أنهم يكونون سعداء عندما تحل بهم المشاكل، لكنهم يحاولون أن لا يندبوا حظهم دون داع، ويبحثون بنشاط للحصول على المنفعة قدر المستطاع. سأعطيك مثالا: تخيل أن شخصا أصيب بكسر في ساقه ويحتاج للجلوس في سريره لمدة 4 أشهر حتى تشفى. الرواقي سيحاول توجيه أفكاره بعيدا عن التذمر وعدم الرضا، بدلا من ذلك سيركز على كيفية القيام بشيء مثمر أثناء جلوسه في الفراش. سيحاول إعادة صياغة الحدث
كوسيلة لتنمية صبره ويصبح أكثر إبداعا، وبالتالي فهذا الحدث السلبي لن يفسد هدوءه. طريقة الحياة الرواقية شقت طريقها نحو علم النفس الحديث. العلاج السلوكي المعرفي يرتكز على فكرة أن طريقة تفكيرنا وكيف نشعر وكيف نتصرف كلها تتفاعل معا، وعلى وجه التحديد طريقة التفكير تحدد مشاعرنا وسلوكنا، وبالتالي فالرواقية فكرة قديمة أثبتها علم النفس الحديث بطرق عديدة. تحدد أفكار الفرد تجربته مع الواقع، وكمثال فشخصين يعانيان من نفس المشقة لكن تقييمهما المختلف لنفس المحنة يمكن أن يؤدي إلى مشاعر وسلوكيات مختلفة تماما. فبينما قد يشعر المرء باليأس المطلق عند فقدان الوظيفة، قد يشعر الآخر بالتحرر والأمل بشأن فرصة جديدة. وبالتالي فالحدث نفسه ليس هو ما يجعل المرء منزعجا، بل أفكاره حول ذلك الحدث.